من بعد تيكمل قال لي ces résultats subissent le poids de l'effort d'investissement à court terme. هاد لي ريزولتا غادي يتحملوا واحد الوزن ديال المجهود الاستثماري على المدى القصير اللي دارتو لا سي تي ام باش pour réaliser une modernisation غادي تجدد او غادي تحدث شي حاجه عندها يعني سواء الماتيريال سواء لي زوتوكار نيمبورت المهم غادي تسالي هاد لا استراتيجي elle devra être finalisée en 2001 من بعد كمل قال لي les estimations de croissance توقعات ديال التطور او ديال النمو pour 2000 et 2001 جينيرالمون تنهضروا على لا كرواسونس بالنسبه لي مارشي مزيان دونك من بعد قال لي selon Wafa Bourse elles sont de 5% pour le transport interurbain يعني لا كرواسونس ديال المارشي ديال النقل بين المدن غادي يتطور حتى ل 5%. هذه بالنسبه لينا توقعات ديال المارشي توقعات جايه من الخارج توقعات ديال ان واحد المارشي غيكبر كتشكل واحد الفرصه بالنسبه لينا المارشي غيكبر يعني الطلب غيتزاد يعني حنا خصنا عندنا فرصه خصنا نستغلوها بالعكس ديال لي فورس ولا فيبليس في لي فورس ولا فيبليس ما يمكنش ليا نبني على توقع ونقول سا سي ان بوين فور لا ما عنديش اون فورس الا مازال ما حققتهاش ولكن في الفرص وفي المخاطر نقدروا نبنيوهم على لي بريفيزيون دونك هنا فاش قال لي لو ترونسبور انتروربان غيكبر ب 5% et 18% pour le pôle de messagerie 5% pour le transport international donc là c'est des estimations de croissance مهمين هادو c'est des opportunités حيتاش درنا les menaces بالاحمر دونك هنا دابا غادي نديرو les opportunités ديالنا غادي نديروهم بلو بلو دونك عندي واحد الفرصه ديال estimation de croissance du marché entre 2000 et 2001 ماشي بالضروره نشرحها يعني باش ما نكتبش بزاف c'est pas la peine d'expliquer que c'est 5% 18% etc. مزيان من بعد تيقول لي pour les investissements بالنسبه للاستثمارات 37% ont été réalisés en 1999 par autofinancement يعني الاستثمارات اللي دارتها لا سي تي ام حققتهم من خلال التمويل الذاتي l'autofinancement في 1999 alors que le reste a été financé par crédit والبقيه اللي هي 63% دارتها à crédit à moyen terme et par leasing ou بالlocation financement يعني دارت un leasing un crédit une location اللي فيها l'option d'achat من بعد avec les mêmes plans d'investissement pour l'année 2000 يعني هادوك لي بلان دانفستيسمون اللي كانوا عندنا في لاني 1999 غنطبقوا نفسهم نفس لي بلان فينانسمون يعني 37% اوتو فينانسمون و لو ريست ا كريدي يعني 63% اللي بقات من 100% ا كريدي ا موين تيرم قال لي la capacité d'endettement de la CTM a été largement entamée en 1999 المقدوريه ديالنا على الدين يعني المديونيه ديالنا لا كاباسيتي دونديتمون ديالنا حنا تقريبا وصلنا ليها كامله في 99 يعني صعيب علينا نعاودوا ناخذوا دي كريدي في 2000 ولكن لو بلان دو فينانسمون سي لو ميم وقال لنا هاد لا شوز هادي elle va négativement influer sur le résultat financier donc هاد لا كاباسيتي دونديتمون هادي اللي وصلنا ليها c'est un point faible يعني حنا ديجا عندنا مديونيه كبيره هذه نقطه ديال الضعف اللي كاينه عند لونتربريز غادي نوطيوها دونك غادي ندير لا فيبليس ديالي بالفير بحال لي فيبليس الاخرين فوالا endettement ديال لا سي تي ام و بيان سور جو بو نوتي اوسي لي في اللي كاين عند لونديتمون على لو ريزولتا ديال لونتربريز حيتاش لونديتمون المديونيه كتهبط ليا لو ريزولتا فينانسيي فيو لي زانتيري وديك الشيء المصاريف اللي تيكونوا دي شارج فينانسيير
حاجه واحده اخرى نقدر نزيدها هي هذاك الانفستيسمون اللي دار سيتي بور لا مودرنيزاسيون. هاد الانفستيسمون دار ا كور تيرم بور لا مودرنيزاسيون، يعني التحديث باش نديرو دو ماتيريال جديد. وحنا عارفين لا سي تي ام لاكتيفيتي ديالها هي الترونسبور، دونك لو ماتيريال الجديد اللي غادي تشريه سي دي زوتوكار، دونك غادي سا كونستيتوي ان بوين فور بالنسبه ليها. هاد لو بوين فور غيكون بحال لوغمونطاسيون دو ريزولتا نيت اكسيتيرا. دونك هاد لو بوين فور غادي نحطوه هنايا، غادي نهضروا على لا مودرنيزاسيون. في هاد الحاله ما بقيناش محتاجين هاد لو بوين ديال لي زاتو كونكورونسيال، حيتاش هاد لي زاتو كونكورونسيال هو اللي مشروح هنايا بلا مودرنيزاسيون، يعني عندها دي زافونتاج كونكورونسيال مقارنه مع لي كونكورون ديالها اللي هو عندها ان بارك ديال لي زوتوكار مودرن مقارنه معاهم. دونك سي ني بلو لا بين نقدروا نحيدو هادي. دونك تيبقاو لينا لي بوين اللي عندنا شنو هما. عندي ان بوين فور اللي هي لا سي تي ام ليدر سور لو مارشي، يعني هي لا ميور سور لو مارشي. عندها une progression du résultat net de 83%. C'est un point fort. Le chiffre d'affaires طلع ب 8.4، c'est pas très fort. نقدر نكتبو كوم بوين فور واخا يعني ça dépend على حساب، حيتاش هو سي با un très grand développement، ماشي شي حاجه اللي كبرات عليها. قال لي il n'a connu qu'une amélioration de 8.4%، mais bon je peux le laisser. وعندي لا مودرنيزاسيون، يعني لونتربريز عندها ان نوفو بارك ديال لي زوتوكار. هادو لي بوين فور. لي بوين فيبل عندها لي بري الفي اي فيكس، الريزولتا ديكسبلواتاسيون هبط ب 51%، وعندها لونديتمون يعني المديونيه اللي تقدر تهبط ليا لو ريزولتا فينونسي. لي زوبورتونيتي اللي عندها اون سول اوبورتونيتي اللي قلنا سي ليستيماسيون دو كرواسونس ديال المارشي اونتر 2000 et 2001. C'est une opportunité forte خاصها تستغلها. و les menaces اللي عندها la concurrence qui est de plus en plus dure ou la demande qui est cyclique ou là qui dépend de cycle. Donc ومن بعد غادي نقدر نعمر لو طابلو ديالي بهذوك لي فورس ou les faiblesses, les opportunités et les menaces. و finalement غادي نعمر لو طابلو ديالي de cette manière. Donc les forces qui m'églent, l'entreprise leader sur le marché, une augmentation de résultats nets de 83% ou la modernisation du parc de la CTM. Les faiblesses, les prix sont élevés et fixes. Le résultat d'exploitation il a baissé de 51% ou la capacité d'endettement qui va influencer de manière négative le résultat financier. Les opportunités, la croissance du marché, c'est une croissance favorable, positive, ou les menaces, la concurrence qui est de plus en plus dure et la cyclicité de la demande. Shukran.